جيم كسرة يا مد جي. همزة فتحاء جيء. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع. تدريبات على التنوين وأحرف المد الثلاثة وحرفي اللين. همزة فتحة ألف سكون ميم فتحة ما آم. نون فتحانة آمن. همزة فتحة ألف سكون واو فتحة ألف صغيرة آوى. همزة فتحة ألف سكون نون كسراني آني. يا فتحة يا آنية. تا كسرتين تن آنية. همزة كسرة يا صغيرة إي. لام فتحة ألف صغيرة لا إيلا. فا كسرة في إيلافي. همزة فتحة يا سكون أي. نون فتحانة أين. با كسرة بي. ها كسرة يا صغيرة هي به. جيم فتحة ألف مجا. همزة فتحاء جاء. جيم كسرة يا مجي. همزة فتحاء جيء. جيم ضمة واو سكون جو. عين كسرتين عن جوع. خا فتحة واو سكون خو. فا كسرتين فن خوف. خا فتحة يا سكون خي. را ضمتين رن خير. دال فتحة ألف سكون دا. واو ضمة واو صغيرة وو. داو. دال ضمة دو داوود. ذال فتحة ألف صغيرة ذا. لام كسرة لي ذالي. كاف فتحة ك ذلك. را فتحة را. ضاد ضمة واو سكون ضو رضو. شين فتحة ألف مد شا. همزة فتحاء شاء. ميم فتحة ألف صغيرة ما. لام كسرة لي مالي. كاف كسراكي مالكي. شين فتحة يا سكون شيء. همزة كسرتين إن شيء. طا فتحة طا. غين فتحة ألف صغيرة غا طغى. طا فتحة طا. غين فتحة واو سكون غو طغوا.
طا فتحة يا سكون طي را فتحتين رن طيرا عين فتحة ألف سكون عا دال كسرتين دن عاد عين فتحة ع لام فتحة ألف صغيرة لا على عين فتحة يا سكون عي نون ضمتين نن عين فا كسرة يا سكون في ها كسرة هي فيه قاف فتحة ألف سكون قا لام فتحة لا قال قاف فتحة واو سكون قو لام ضمتين لن قول كاف فتحة ألف سكون كا نون فتحة نا كان كاف فتحة يا سكون كي دال فتحتين دن كيدا كاف فتحة يا سكون كي فا فتحة فا كيف لام فتحة واو سكون لو حا كسرتين حن لوح لام فتحة يا سكون لي سين فتحة س ليس ميم فتحة ألف سكون ما لام فتحتين لن مالا نون فتحة ألف سكون نا را فتحتين رن نارا ميم فتحة ألف مد ما همزة كسرتين إن ماء واو فتحة يا سكون وي لام ضمتين لن ويل يا فتحة واو سكون يو ميم كسرتين من يوم يا فتحة يا را فتحة را يرى ها ضمة واو صغيرة هو يراه حا فتحة ألف سكون حا سين كسرة سي حاسي دال كسرتين دن حاسد حا فتحة ألف سكون حا فا كسرة في حافي ضا ضمتين ظن حافظ دال فتحة ألف سكون دا فا كسرة في دافي قاف كسرتين قن دافق شين فتحة ألف سكون شا ها كسرة هي شاهي دال كسرتين دن شاهد عين فتحة ألف سكون عا با كسرة بي عابي دال ضمتين دن عابد